السلام عليكم بنياتي، السلام عليكم وليداتي. انا غندير لكم شويه ديال الشريحه ديال البرد. غير واحد الولد عندنا مريض فيه الترويحه، درت عليه داك النهار وصح، وثاني بغيت نديرها حتى لوليداتي وبنياتي اللي ضربهم البرد نديرها لهم ان شاء الله. هذه كنت دايره الوصفه تاع الشريحه بالزيت البلديه، وقليتها بالزعتر وزيت بلديه. هذه حتى هي فيها الزيت البلديه، ولكن هذه ما غاديش ما مقلياش. ها انتم بنياتي، شويه ديال الزعتر، ها هو شويه ديال الحب رشاد، شويه تاع الشريحه، واحد دريسه تاع الثومه. ها هي بنياتي. يعني دابا نشد الشريحه ندير لها هكا، شتيها تنفرقها وتندير فيها شويه ديال الحب رشاد، غير فتيته غير شويه. ها ندير شويه ديال الحب رشاد، وندير واحد شويه ديال الزعتر هكا، ندير شويه ديال الزعتر هكا، وندير واحد الفصيص ديال الثومه. ها شتي، ها هكا، ونسد عليه ونستفو في الكسكاس. هكا نستفو في الكسكاس. انا غادي نوريكم الثانيه. شويه ديال الحب رشاد، غير شويه، ندير شويه ديال الزعتر هكا، وندير واحد الريس ديال الثومه هكا، ونسد عليه هكا، نسد عليه ونديرو في الكسكاس. حيت غادي نفورها وغادي نكملها ونتلاقى معاكم. ها هما عمرتهم بنياتي. انا دابا داك حب رشاد والزعتر اللي بقى تندردرو هنا، تندردريه عليهم حب رشاد والزعتر، وهي راه عمرتها بالثومه. راني دابا غنديرها فوق الكسكاس، فوق البرمه حتى تفور مزيان، حتى طيب كالزبده. صافي، وندير في واحد الصبيره نخوي عليها شويه ديال زيت العود، زيت بلديه، صافي ما نقليها فيها ما والو. ونتلاقى مع بنياتي. الله يحفظكم ليا بنياتي، داخل الوطن وخارج الوطن اللي تتبعوني. الله يحفظكم ويصلح لكم الامور، الله يصلح اموركم وامور وليداتكم والعائلات. الله يحفظكم ويحفظنا ويحفظ جميع المؤمنين المسلمين. هاني بنياتي غنديرها تفور. السلام عليكم بنياتي. ها هي غادا تفور نص ساعه وهي تطيب كتزبده، ولا ساعه الا ربع. غادي نخليها ساعه الا ربع، حيت غادي ندير فوق منها واحد توصيله البديع، توصيل الدجاج باش تصمط مزيان. نخليها كاع ديك الساعه طيب، ونطفي عليها ونديرها في السوبيره، نخوي عليها شويه زيت بلديه ونوريها لبنياتي. الله يحفظكم. السلام عليكم بنياتي، السلام عليكم وليداتي. دايره وصفه ديال العلاج ديال الكحبه خاويه، الكحبه عامره راه تتحيدها. ها انتم بنياتي، راه ساعه ونص وانا عاطيها العافيه ناقصه بحال الشمعه، وسديت عليها بواحد الطبسيل تاع الدجاج ما تتخرجش منها العافيه كاع، والعافيه قليله، ودرت ساعه ونص. ها هي بنياتي، هذه ديال الدجاج، راه عقمتها داك الماء اللي كانت كيتجلب به هنا. الشريحه هزيتو وغسلتها مزيان به، ومسحتها بواحد المنديل نقي. ودابا ها هي بسم الله غادي نديرها هنا، نديرها في هاد السوبيره، نستفها ونخليها. شفتوها الثومه ديالها بالحب رشاد بكلشي. راه بنياتي راه درتها لولدي، راه كان فيه الكبير وكانت فيه الكحبه خايبه، وشرا الدواء وشرا فيتامين سي وشرا تخلعتها بنياتي. وليت نقول شنو هذا، شي كحبه الله يحفظ جاتو شي حاجه خايبه. راه قصيده ربي بنياتي اللي خلقني وخلقكم. انا صحاب لي واش كورونا، الله يحفظ الله يحد الباس. ودرت ليها بنياتي الدواء هذا، راه صح تبارك الله، صلاه على النبي. وقلت علاش ما نديرهاش لوليداتي وبنياتي، الوليدات الصغار اللي قل من عام ما تعطيوهاش ليهم. راه حب رشاد سخون عليهم والثومه سخونه عليهم، هذه غير للناس الكبار والنساء الكبار. وشي النساء اللي تكون حامله ما تاكليش بنيتي، هذه راه فيها حب رشاد سخون عليك. هادو غير البنيات اللي مرض، والوليدات والرجال والعيالات النساء بحالي، والوليدات كبار اللي عندهم كاع 40 عام و50 عام حتى هما. هاد الوليد اللي درتها ليه راه صلاه على النبي عنده 40 عام، وتبارك الله راه جاتو شي كحبه خاويه وقتلاتو وسخاين. ايوا غير هادي يا بنياتي، وانا قلت علاش ما نديرهاش لوليداتي وبنياتي. وعاود ثاني درت ليه واحد شويه، واحد جوج معالق ديال صغار ديال حب رشاد، طيبتهم في الحليب ودرت عليهم واحد جوج بيضات بلديين وعطيتهم ليه. راه الشيفه ديال سيدي ربي. ها انتم بنياتي شفتوها هي طيبه وصوبه. دابا غندير لها غير الزيت، غير هكا بارده، ما طيبتهاش ما قليتهاش في الزيت، عاد درت لها غير هكا. درت خير ربي تاع الزيت صافي هكا. والسبيره تاع الدجاج
وتتسد مزيان، ها تتسد مزيان. هادي راه جبتها من مرجان، هاد السوبيرات جبتهم من مرجان غير هكا للدواء ولهاد الشيء. وهكا دابا حيت باقا سخونه ما غاديش نسد عليها، شتي راه بدات تتعرق على تتبرد. اللي باش نسد عليها بغيت غير نوريكم. وديروها في الثلاجه، وملي بغاو تعطيهم في الليل ومن مورا العشاء ومن مورا الغداء ومن مورا الفطور، وجبدوها شويه من الثلاجه عاد باش تعطيوها ليها. وراه زوينه وليداتي يا بنياتي، راه فيها واحد الشفاء بديال سيدي ربي الكريم. وديروا اللي فيه الكحبه بزاف شاده فيه خاويه بزاف، ديروا له واحد 2 معالق ديال الحبرشات، طيبهم في واحد 2 كيسان تاع الحليب، وديروا عليهم 2 بيضات بلديين ونقصوا العافيه، وديروا لهم هكا وحيروهم وياكلهم في الليل، وياكلوا واحد 3 شريحات وجربوا مهمتكم الحاجه، وبالشفاء والعافيه ان شاء الله. الله يحفظكم ويحفظ وليداتنا ووليدات المؤمنين. هكا تاكلوها بالشريح بالثومه تاعها بكل شيء لها. يلا الصلاة على النبي عليكم وليداتي يا بنياتي، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم. نبغي انا وليداتي ليا الخير، ونبغي لكم حتى نتوما ولبنياتي. والنساء اللي حاملات ما ياكلوش هاد الشيء، والوليدات اللي عندهم قل من عام ما تعطيوش ليهم. ايوا الصلاة على النبي، الله يعاونكم، الله يعاون بنياتي ووليداتي. وما تنسوش مهمتكم الحاجه، وتفكروني، والله يفكركم الخير ويصلح لكم الامور، يصلح لكم الوليدات. وهاد الدواء ديال البكري راه زوين، راه السيرويات تبقى تعطي السيرويات الله يحفظ والو، وهذا الشيء راه فيه الشفاء ديال سيدي ربي. تبارك الله عليكم، تصبحوا وتربحوا ابنياتي يا وليداتي.